الاحترام أهم من الحب، والكلمة الحلوة بتجبر الخاطر. عشان كده ابعد عن اللي ما يقدرش قيمتك، واوعى تفقد احترامك لنفسك أو تغفر إهانات وأخطاء تحصل في حقك أو تبالغ في اهتمامك بحد مش بيهتم بيك. ودور دايما على اللي تلاقي نفسك فيه، لأنك تستحق إنك تعيش حياة حقيقية كلها أمل وحب وراحة بال.